عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نقدم لكم مجموعة ديال المعادلات ديال ليكسبو كما وعدناكم في الجزء الثاني معنا. أول معادلة عندي هنايا هي اكسبونونسيال اكس تساوي 3. معادلة سهلة ولكن مزيان نبداو بها كبداية. اوكي، اكسبونسيال دو اكس ايكالا 3. اش غادي نديرو؟ الا بغيت نتخلصو من الاكسبونسيال معروفة تندخلو الالين، دونك تبقى هي اكس تساوي الين دو 3. دونك لا سوليسيون ديال هاد ليكواسيون هي الين ديال 3. ندوزو لا دوزيام ايكواسيون اللي هي اكسبونسيال جوج اكس تساوي 25. نفس الشيء الا بغينا نتخلصو من الالين من ليكسبو تندخلو الالين، دونك جوج اكس تساوي الين 25. اذا اكس تساوي هي واحد على جوج الين 25 هي الين 25 على جوج. نزيدوها، دونك هي الين 25 على جوج، خرجت لنا هي الين 25 على جوج. مزيان. دابا ندوزو ليكواسيون الثالثة اللي هي اكسبونسي 3 اكس زائد واحد تساوي 0، هي اكسبونسي 3 اكس تساوي ناقص واحد. بيخرج لي هنا واحد الغلط فادح اللي هو الا كملت دخلت الالين بتعطيني 3 اكس تساوي الين ناقص 3. الالين ما عمرو تيكون سالب، دونك اصلا نا اوكان سوليسيون في هاد ليكواسيون. علاش؟ حيت اصلا ليكسبونسيال ما تيكونش سالب، تيكون موجب. ندوزو ليكواسيون الرابعة اللي هي اكسبونونسيال 5 اكس ناقص واحد تساوي اكسبونونسيال اكس زائد 3. تندخل الالين في الطرفين تعطيني هي 5 اكس ناقص واحد تساوي اكس زائد 3. سو المجال في الطرف المعالم في الطرف، دونك 5 اكس ناقص اكس تساوي 3 زائد واحد. الور 5 اكس ناقص اكس هي 4 اكس، 3 زائد واحد هي 4، دونك اكس تساوي هي 4 على 4 هي واحد. دونك لا سوليسيون ديال دو سيت ايكواسيون ايكالا 1. ندوزو لا سانكيام ايكواسيون. هاد لا سانكيام ايكواسيون ركزوا فيها مزيان حيت مهمة، و كاينه واحد الاحتماليه ديال 90% انها تكون في الوطني. دونك عندي هنا اش نديرو كيما قلت لكم البارح، لا شفتي او سيتنا نعرف راه بيدير شونجمون دو فاريابل اللي هي غادي نقبضوا واحد اكس كبيره غادي نردوها هي اكسبونسيال دو اكس. ديما لا شفتي جوج اكس في الاكسبونونسيال و الين او كاري في الالين راه تعرف شونجمون دو فاريابل، يعني تغيير متغير. بتعطينا عندنا ليكواسيون هي اكس او كاري ناقص 4 اكس زائد 3 تساوي 0. هكا تنديرو لها. دونك هنا اولا حطيت المعادله، دونك تحل المعادله كما معروف اما الجلطه اما التعميل. المهم غادي تخرج ليك هي اكس ناقص 3 عامل ل اكس ناقص واحد. الور دابا اكس ناقص 3 تساوي 0، دونك اكس تتساوي 3 و اكس تتساوي واحد من الاخر زعما، و اكس تتساوي واحد. دونك هنا اش غادي نديرو؟ غادي نعوض هاديك اكس كبيره غادي نعوضها بالاكسبونونسيال. دونك اكسبونونسيال اكس ايكالا 3 و اكسبونونسيال دو اكس ايكالا واحد. نرجعو نديرو اكسبونسيال دو اكس، عارفين بان بروغرام ديال سميتو متكتبوش دوك لي فورميل ديال المات. اوكي، دونك دابا اش بغينا نديرو باش نتخلص من هاد ليكسبو؟ ندخل الين، دونك الين دو اكسبونسيال اكس هي اكس غتبقى هي تساوي الين دو 3 و اكس ايكالا الين دو واحد. هاكاك. دونك الين دو واحد اصلا عارفين شحال تساوي هي 0. دابا نمرو ليكواسيون السادسة والاخيرة. نفس الهضرة اون بوز بما ان جوج اكس، دونك اون بوز اكس كبيرة هي اكسبونسيال دو اكس. دونك بات لي عندي المعادلة اكس اس اثنان ناقص اكس ناقص جوج تتساوي 0. الوغ هي اكس ناقص جوج عامل اكس زائد واحد. جوج عامل لاكس زائد واحد. تنعاود نأكد عليها تساوي 0. هادشي كيفاش نديرو ليه؟ اما التعميل ولا جلطة. المهم اما اكس تتساوي جوج و اكس تتساوي ناقص واحد كبيرة بالطبع ناقص واحد،
الوغ دابا بنحيد اكس، هاديك اكس كبيرة صافي قزنا بها الغرض. دابا بنرد ليكسبونونسيال، دونك اكسبونونسيال اكس ايكال ا دو او اكسبونونسيال دو اكس ايكال ا موان ان. دابا بندخل الالين في كلتا المعادلتين، دونك اكس تتساوي الين دو جوج او اكس ايكال الين دو موان ان. هنا كاين واحد المشكل، اشنا هو؟ اش قلت لكم الاكسبونونسيال توجور بوزيتيف، دونك فين نخرج ليا والالين ما عمرها تكون سالبه. دونك هاد الحل مشى، دونك الحل الوحيد اللي عندي